اثمن شيء ملك الانسان، تعرف شنو؟ اثمن شيء ملك الانسان بعد التوحيد وبعد ولاية اهل البيت، اثمن شيء تملكه انه انت تملك حياة. خلاص، هاي انه انت تملك عمر، انه انت عندك مساحة تقدر تتكامل بها في طريق الله عز وجل. حين يموت الانسان يندم على اي لحظة، مو اي دقيقة، لا، اقل من الدقيقة، مو ثانية، اقل من الثانية. يندم على اي لحظة ضيعها في شنو؟ في غير طريق الله. اكل الزايد، النوم الزايد، اللعب، ضياع الوقت. شايف بعض يقول: وين رايح؟ والله رايحين نضيع وقت. شو هاي كلمة رايحين نضيع وقت؟ تدل على انه هذا الانسان ايش قد مغبون، ايش قد مقشمرينه وما يدري. شو تسوي؟ وين نروح؟ شنو وين تروح؟ تكامل.